دور نصور جزيرة لسوريا. تخيلوا في جزيرة عايشة من آلاف السنين وكان إلها دور بتاريخ البحر المتوسط. اليوم أنا هون بجزيرة أرواد ورح نكتشف سوا كل تفاصيل المدهشة ونصور شغلات ما حدا صورها من قبل. وهلأ قبل ما نشوف كيف رحنا من طرطوس لجزيرة أرواد وخلونا نشوف بعض المقاطع من فلوق اليوم. شباب هون واقفة بتساعدهم. ليك لك بدك درون اوه لك حاطينا كل المراحل. بتكون خشبة في القلعة هون كانوا يحبسون. كبك للمي هلا كبك خربت لي كل الفيديو. ما بقى في حل للناس دي الا انك تنط للمي. لسه لازم نطلع على القلعة فرجيكم المدرسة فرجيكم وين كنا نتسبح. وهي الزيرة مثل ما شفتوا شعبها كيف الزيرة. بس قبل كل شيء لازم نروح عند دكتور الاسنان. طبعا دكتور الاسنان هو بيجي بياخذنا. اجا الدكتور. الو يا دكتور. جينا. شو بدي اصور؟ بدي اقول له مش عامل فيلم 3 ساعات منطرني انتقم. ضل شهر عم يشتغل باسناني ما نطرني ولا يوم. القهرن هون الزينة. صار من امبارح على اساس يجي كرمال خلصنا. بس بزنس مان مشغول. بدي لحق اصور. سوريا طلعت اكبر ما كنت متخيل. لوك الشام اكل 4 ايام، حلب يومين، يعني شهر عم صور بطرطوس. هيك شغلات ما بتشوفها بهولندا، انه سطوح وهيك بين البيوت. طبعا هدول المحلات كنا اكثر شيء ننبسط باللعب فيه انك تعربش يعني تتسلق. كنا نتسلق من سطح لسطح. خلصنا واخيرا من دكتور الاسنان. عزيري بالله اذا بدك. رامي المنقذ حبيبي يا رامي، تفضل معنا ساعتين. يلا هي سلام. رامي ما بده ينزل على جزيرة أرواد بس رح ينزل معنا محمد كشاوي. ومن هون بتطلع كل اللانشات على جزيرة أرواد مثل ما انتم شايفين. وهون لازم يكتمل العدد اللي هو 25 شخص. طبعا كل لانش بيفرق وبعدين بيطلعوا. هلا طلع واحد، هلا لازم ننطر للثاني. بس هيك انا عم بنطر محمد كشاوي ليجي. في لانشات بتطلع بقصد الصيد او فيك تاخذ انت لانش خاص، مثلا نشتري براد، نشتري غسالة مثل هون مثل ما شايفين. وهون في لانشات الصيد. هونيك طرطوس القديمة وهذا هو البورتو. طرطوس القديمة والبورتو صورناهم كتير. قبل ما يوصل محمد خلينا ناخذ كم لقطة من سقالة طرطوس. نحن بنقول له السقالة. السقالة هي عبارة عن مرفأ صغير مثل ما انتم هيك هي لازم تكون عبارة عن خليج مفتوح. يلا بسم الله. يا رب لو سمكة واحدة بس. سلم هديات يا خالد. نصور الابطال هون على اليوتيوب. والله معتز نعوس. هون الشباب الله يعطيهم العافية. الحمد لله على السلامة. يسلمك يا رب. يعطيكم العافية يا شباب. سلام الله معك. هلا بدنا نطلع. طبعا كل لانش لازم ينطر لحتى يكتمل العدد. ساكن بطرطوس مرة على أرواد. فاتل أوروبا كلها وأرواد. لا تؤاخذنا بينا. كثير عالم جايين من إدلب ومن حلب يشوفوا كيف جزيرة أرواد. وأنا كثير مبسوط بهذا فلوق جزيرة أرواد. بقى لازم نشرح كل التفاصيل البسيطة. هون هو بيشد بالحبل بيقرب، يعني الموتير تبع احنا بنقول له اللانش قارب. بينطفى الموتير تبع القارب بصير بيشد بالحبل. هو بحس ما بيشوف. هو حافظها. هو على الشعور بيسوي. وحش. من 10 سنين اللي ما رحت. وهدول السفن اللي واقفه هون بين جزيره أرواد وطرطوس، هدول بيكونوا ناطرين دورهم ليفوتوا على المرفأ، لانه المرفأ ما بيسع لكل السفن، ولهيك لازم يروحوا على الدور. هدول الشباب
الجبال كلها جبال لبنان. هو المشوار من طرطوس لجزيرة أرواد بيستغرق 20 دقيقة طبعا واكثر حسب الطقس. هاي محمد اجا الشباب جماعة اليوتيوب، احنا هون الممشى العالم بتمشي هون جايين احلى نقطة. بعد هاي النقطة بصير عندك مسابة اسمها الأحلام، أشهر شيء بطرطوس يعني هاي كلها الكورنيش، ومن هيك بتبلش الشط، أماكن السباحة. مثل ما شايفين في لانش صغير، قارب صغير جنب السفينة. هذا القارب بيكون عم يجيب أو عم ياخذ العالم اللي ساكنين بقلب السفينة. هذا الخط الساحل اللي هون شايفينه انتم، شريط واصل بضل يصغر للبنان. طبعا انا شغلتي القديمه كنت اشتغل على هدول السفن الكبيره. اللي حضر فلوق طرطوس بيعرف كنا عم نشرح كيف بينكتب اسم السفينه وكل هالقصص هذه. السفن اللي صافي هون بيكون في مسافه كبيره بيناتهم. هي وصلنا على جزيره أرواد. بس هونيك مثل ما شايفين في جزيره هي اسمها جزيره الحباس. طبعا الجزيره الثانيه ما أنا مأهوله بالسكان، جزيره أرواد هي الوحيده المأهوله بالسكان. معنا شباب من حلب من اول مره بيزوروا جزيره أرواد. هلا في عالم ناطره تطلع، هلا نحن بننزل وهي العالم تطلع. هيك هي بتضل القصه، عالم نازله عالم طالع. اخر مره اجيت انا وبشاوي كان العيد، ما بس من يوم ما اجينا من 10 سنين. فادنا اللي كانوا معنا، واحد بدبي، واحد باوروبا، واحد بالمانيا، واحد بالمانيا، الصين، واحد مات مدري وين راح. ضلينا بس اثنين. الدم العسكري هو احد الفروع اللي كان هالكنا. احلى من هيك استقبال ما تدعس عليه اول ما تدخل. الاجواء شاغلين. هلا بدنا نحاول نتعرف وش لويش. تعال نتعرف وش لويش. لا بالكاميرا طلع بيعرفني. ها طيب شو لا انت ما بس بدون كاميرا والله. محبين لا بس معنا وقت فبدنا نلحق نصور قبل ما تغيب الشمس. كيف صار هون هلا متغير عليه كثير. هذا كلياته ما كان هيك. جايينه ها؟ حتى كشاوي متغير. ايوه اهلا والله من طرطوس. اي والله حبيبي. كل بيأهل وبيسهل كثير لطيفين. هي شغله حلوه. طيب بيعرفك واللي ما بيعرف. هونيك الشاب اللي شايفك انا من الفيسبوك. هاي يوتيوب. هون هذا الجزء الثاني من جزيرة أرواد. هون بيتم تصنيع وصيانة اللانشات. هذه المي كنا نشرب منها. هاي مي حلوة. شوفوا كيف بيصير تصنيع القوارب. احنا بنستخدم مصطلحات غير الفصحى. اليوتيوب قارب، اما هون ارض أرواد لانش. نحن بنقول له لانش. هي الشجر المقصوصة اللي بصير منها القارب. القارب نفسه بيمرق على كثير مراحل. لك حاطين كل المراحل. بتكون خشبة تحت القاعدة هاي، بعدين هاي اللي شايفينها، بعدين بصير هيك كل شيء جنب بعضه. هني ببلشوا هيك باول شيء كله خشب. لسه لازم نطلع على القلعة، فرجيكم المدرسة، فرجيكم وين كنا نتسبح ومن وين كنا ننط. طبعا المدارس على البحر. بتذكر من رفقاتي اللي عايشين بجزيرة أرواد كانوا يقولوا لي بصير موج كثير بتوصل المي لوين؟ على المدرسة. يعطيكم العافية. حبيبي شايفين كيف الناس لطيفة كثير هون بأرواد؟ طب ما بدنا نروح على المناطق السياحية تبع جزيرة أرواد. منظر حلو صراحة. لك هدول الصخر، هدول المناطق. صحيح انا عم صور حالي. هي مدرسة شكلها جديدة ما كانت على ايامي يعني. ثانوية المنى. وهي المدرسة اللي انا بتذكرهم حتى كنا نلعب طابق لك لهيك. هذا كان الحيط يوقع، كان الموج يضرب الحيط تبع المدرسة بقى يقلب الحيط. طبعا هون بالعيد بتكون العالم عباي، هونيك بتصير في طاولات وكراسي. ما مفكريني من طرطوس، لهجتي صايرة طرطوسي، حمصي، شامي، حلبي. حتى بالبيت يعني احيانا بستخدم كلمات إدلبية.
جينا لهون قصد مشان نكون بعاد شوي عن الاولاد وهيك، لما مثل ما شفتوا شو صار بالرستن وبحلب وشام كل المحافظات، وقت بتطير الدرون كل الاولاد بتجتمع عليك، بصير ما بعرف اخذ لقطات حلوه، وهيك قصد جيت على منطقه مقطوعه، بلش يجوا الاولاد. الله يستر. هلا رح نروح نصور بالدرون بجهه ثانيه، الشاوي مرض، هيك المنظر من هون، نحن هلا هون ما في شيء بوشك غير البحر، برد كثير كثير بس في شمس، يعني الشمس عباره عن ضوء. عم صور فيديو. بدك صورك فيديو ولا لا؟ طبعا هون محل ما عم لكم بتصير عجقه بالعيد، وهيك البيوت، هي بيوت جزيره ارواد، طبعا البيوت كثير قريبه على البحر لانه جزيره صغيره مثل ما شايفين، هون بدك تقول مثل كانك بالكورنيش انت تبعت، طبعا في مصطلحات كثير بجزيره ارواد انا ما عم بستخدمها لكم اياها، 1 2 3 هي اللهجه، بس في مصطلحات، جزيره ارواد نفسها مقسومه لقسمين، طبعا كلياتهم خير وبركه، في عندك شماليه وقبليه، كثير شغلات حلوه بتصير هون، عيد مولد النبي، بصير احتفالات كثير، ليك هون هدول البيوت بتحسها مبنية على صخر البحر، أو ما بتحسها هي مبنية على صخر البحر. طلع في مثل أشواف تحت البيوت. القطة بجزيرة أرواد مدللة، تاكل سمك يعني. مربيين دجاج وهيك، تحس حالك كأنك بقلب الضيعة، مساحتها كتير صغيرة بس فيها كل شيء، بس لك هيك هي بتضل كلياتها هيك، البيوت اللي هون. هوني في أولاد كتير بقى نحن رح نطيره هون. تحت طيارة؟ إيه. تحت طيرة. فوق يعني؟ لا رح نطيره من هون، ما فينا ننزل لتحت. خلص فوق اخي، خاف. قال يكون هونيك في دراج. لحظة تنكسر الكاميرا. هي الكراسي اللي عم لكم عليها، هيك بس بتكون بالعيد مليانة كلها، هون في هيك مثل دراج. منظر في دراج ما بنعرف لوين بوديك. إذا نطينا من هون لهونيك، والله أنا وصغير كنت نط. هلا رح نروح نصور لكم هونيك وأحكي لكم شو قصة هدول الصخر. قبل ما نطير الدرون وقفنا شوي لناخذ شوية صور. هي الكنزة صرت لابسة كل الفوقات؟ ما كلهم، نص الفلوقات. شوفوا هالفيديو رح يطلع اذا ضليت عايش. هدول الاعشاب الخضراء الكل بيعرف انه هدول بزحطوا كثير، بتسحط بتوقع، بس انا بدي احاول اوصل للمي. بسم الله الرحمن الرحيم. مشان نصور هاي اللقطه. محتار الصراحه شو بدي اصور ولا اصور، وانا كثير مبسوط بهذا الشيء. الشاوي علقان على التليفون. هون في كهف تحت البيت، يعني البنايه كلها مبنيه، هون ما انتم شايفين في جوره. هي اولاد الجزيره. طبعا هذا بيكون عمره 3 سنين بيعرف يسبح احسن مني ومنكم. هون عم يلعبوا طابه. على ايامي انا ما كنا نلعب طابه، ممكن نلعب طابه بالمدرسه. ايش يا شباب كيفكم؟ انا اللي عم طير الدرون. تصور لليوتيوب. وينه؟ هكلا ليك لك بدك الدرون عم تدور على الدرون هون؟ شو بده يعمل الدرون هون؟ صورنا احنا عم نلعب طابة. يلا العبوا طابة لصور. احنا العرب، احنا مهد الديانات ورسالات السماء، احنا العرب التاريخ والمستقبل، احنا الثقافة والحضارة، احنا بيت الشعر والقصر. هو رودريجو فما حاجة ما نعرفش هو رودريجو فما حاجة ما نعرفش وحش يا حارس. كشاوي ضايع، كشاوي عم يدور علي. تعال نصور المباراة. تعال شجع. مع السحر وبرشا. يلا بدكم شيء؟ سلام. نحن من هون؟ فينا نروح. هاي مشي نفتوا الجزيرة. هدول هن اللي كنت عم اقول لكم بس نجي لعندهم راح اشرح لكم قصتهم. هاي هونيك تعال والله لفرجيكم. ليك اذا بدك تطلع ما بقى في حل للناس دي الا انك تنط للمي، وهي هي الجزيره مثل ما شفتوا شعبها كيف، بس عليك عايش ببيت كبير، ما في احلى من الجزيره. خرابي بتقولي عنده قصف يا زلمه، ليش هيك؟ هون بيكون في بيوت مهدمه او شيء، بس لا هون ما في قصف، الجزيره ما صار فيها قصف. صحيح ما شاء الله. ليك هيدي مثل ما شايفين هيك بيطلع لي منظر بجنن. اوه بطلع الشمس. هدول السفن هني نفس هدوليك السفن اللي بيكونوا ناطرين برا. حدا تعال تعال لكن مبين للقطه يا زلمه. ليك كيف هي مبينه، هي مبينه هيك الشارع. روح لفرجيك كيف رح تختفي فجأة.
عليك لو نحن هلا رايحين على الجهه الثانيه. لو فينا نمرق. اوه صار في هوا. اوه ليك الاضاءه هيك. لك الدجاج والبط. انا حط الكاميرا على وشي ليش؟ صور ما في احلى من الجزيره ما تصور. والله ما في. مشكلة الكاميرا رح يخلص شحنه بس طيرة. تبعنا الدرون. حب يطيره خلص. نطير كل شيء. اخر محاوله له مثل ايلون ماسك معلم. يا بنت هلا هاي بناخذ. في لقطات ببالي حابب اخذها بجزيرة ارواد. يلا خلص هون بقسم الطرطوسي. هون القسم ايه اطلع. شفتوا الطرطوسي؟ شفتوه؟ لانه طرطوسي بده من جهة الطرطوس. انت شو خي حمصي انت؟ الثروة السمكية تبعتها كبيرة كتير، انه مثل ما شايفين هي الجزيرة الوحيدة بقى سكانها بيقدروا يفوتوا بالقوارب تبعتهم على البحر لجوا مشان يصطادوا. هاي لانشات الصيد. هون تقريبا الشعب كلياته اعتماد دخله على صيد السمك او بيسافر بالسفن الكبيره اللي شفتوها برا. جزيره ارواد كانوا يجيبوا عليها السجناء، كانت القلعه، في القلعه هون كانوا يحبسوهم مثل ابو عصام، يحضر باب الحاره بيعرف انا على شو عم بحكي. هاي ما القلعه مثل ما شايفين انتم، حلو كثير والله. هات القلعه من الجهه الثانيه، بس في كثير من هاي المباني مثل ما انتم شايفين بقلب جزيره ارواد. هاي مباني قديم، هون كان في سجون. هيدا المطعم من اشهر المطاعم بجزيره ارواد. انا واهلي جايين اكلين هون. قصدك انه ما في لانه ما في غيره؟ لا ما في غيره ايه. بس بس هلا برد لانه ايه بقى ما في عالم. ايه صح، بس لا سياح وانا بالصيف ما في محل. ما في محل، بس احنا جايين عن جد بطقس كثير كثير برد. طارين الوقت غلط لانه بكره رح سافر على هولندا، بقى لهيك ما كان عندنا غير هذا اليوم لحق نصور فيه كل شيء. زيفر اشو خيي؟ عم تدوروا علي؟ والله؟ القارب بيجي؟ جيت خربت لي كل الفيديو. كبك للمي هلا، كبك خربت لي كل الفيديو. لا ما هلا بدنا ننطر ليكتمل العدد بعدين بنرجع على طول. طبعا عم نقول انه الكاميرا رح يخلص شحنه، والله عطتني الى نص ساعه عاطينه بده يخلص شحنه، بس الحمد لله عم نقدر ناخذ لقطات. لا خلص، بس كيف كانت الرحله؟ اوه رائعه، ارواد عظيم، شعبها حلو كثير.